السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مبروك عليكم هاد الشتيوه، الله يجعلها ان شاء الله خير وسلام يا ربي. كما كتلاحظوا معايا هنايا عندي شوكولا نوار، هنا ذوبتها مع زيت العود، وهنا ما ذوبتهاش. يعني شوكولا نوار تكون مره زوينه للكحه البنات، عطيوها لوليداتكم اللي ما كيبغوش يشربوا مثلا هادشي الاخر اللي الزيت ولا الحليب مع شي حاجه وهكا، وما كيبغوش يشربوا لكم الدواء. هاد الوصفه رائعه بزاف للكحه، يعني كل ليله تعطوهم مربع من الشوكولا نوار، واللي ما كيقدرش ياكلها بحال هكا بالنسبه للدراري الصغار بزاف، ادوبوها في حمام مريم مع زيت العود وعطيوها لهم هكا معلقه بالليل. والله يجيب الشفاء للجميع، نتمنى ان شاء الله يكون خير وتجربوا الوصفه. وما تنساوش بارطاجيو لا فيديو، كومونتير زوين وجيم، ابوناو عندي في لاشين. شكرا.